السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وبأفضل حال يا رب ان شاء الله. النهاردة ان شاء الله هنعمل وصفة كده جميلة، من الوصفات الطبيعية اللي كلنا بعدنا عنها ولجأنا للعلاج والأدوية والحاجات الكيميائية أو الكيماوية. آه، يعني هنعملها النهاردة ان شاء الله بطريقة سهلة ولذيذة، وطبعا تقدري تستخدميها ليكي ولأولادك. جميلة جدا لصحة الجسم والعظام عموما، وفيها فوائد كتيرة جدا، يعني لا تعد ولا تحصى، من الفيتامينات والحديد والبوتاسيوم والكالسيوم والمغنيسيوم. يعني فيها فوائد كتيرة جدا. الوصفة دي هنعملها النهاردة ان شاء الله من حبوب السمسم. السمسم المفيد جدا للعظم والقولون وللبشرة للشعر، يعني مفيد لحاجات كتيرة جدا. طبعا الحاجات بتاعتي هي اللي هنستخدمها: بذور السمسم وحبة البركة. طبعا في الاول خالص نحب يعني ايه نقول ان احنا احسن حاجة نستخدمها في بذور السمسم هو السمسم الغامق. يعني ما نجيبش السمسم الابيض ونشتغل بيه او نعمل بيه الوصفة بتاعتنا. لاحتواء السمسم الغامق ده على نسبة عالية من الحديد والكالسيوم والبوتاسيوم والفوائد الكتيرة فيه، فهو بيبقى غني جدا بكل الحاجات دي. وهنستخدم عسل نحل يكون نوع كويس جدا، تكون انت واثقة فيه. ودي معلقة من حبة البركة. حبة البركة طبعا يعني كلنا عارفين ان في حديث عن الرسول عليه الصلاة والسلام بيقول يعني عليكم بالحبة السوداء فإنها دواء لكل داء إلا السام وهو الموت. طبعا هنستخدم في الوصفة دي إن شاء الله كوباية من السمسم الأحمر أو الأسمر، ومعلقة من حبة البركة أو الحبة السوداء أو الكمون الأسود، زي ما في بعض ناس بتسميه الكمون الأسود، ولها مسميات كتيرة جدا على حسب ما كل بلد بتسميها، أو كل يعني أي حد يعرف مسمى مختلف عن التاني. طبعا بنمسك السمسم بتاعنا في الأول خالص، هنمسكه وننقيه من أي طوبة أو زلطة، بتبقى حاجات رفيعة كده، فلازم ننقيه بعناية وبطريقة كويسة جدا ونتأكد من إنه مفيهوش أي حاجة خالص. وبعد كده بنمسكه ونروحوا غسلينه في مصفى تكون رفيعة علشان ما ينزلش منها. وبعد كده بنسيبه بنحطه على قماشة أو في صينية أو أي حاجة، ونحطه مثلا في الشمس أو في أي مكان أو قدام مروحة، في أي حتة تكون هاوية علشان ينشف. ونضيف عليه معلقة واحدة بس من حبة البركة. حبة البركة دي يا جماعة يعني احنا حطينا منها معلقة بس، لأن المعلقة دي كفاية. إن الجسم بتاعنا كل يوم يعني محتاج ان احنا ناخد قبصة، يعني ما بين الصوابع كده صغيرة خالص، يعني مثلا قد 7 حبايات كده ولا حاجة، حاجة ضعيفة جدا منها، ونمضغها تحت أسناننا كل يوم مرة أو مرتين كده في اليوم. بتبقى مفيدة جدا للجسم ومفيدة لأمراض كتيرة جدا. بس طبعا انتوا عارفين الأعشاب بتختلف تماما عن الأدوية الكيماوية والحاجات دي. طبعا بيبقى العلاج بها بالأعشاب أقصد بيبقى بطيء شوية، بس مع الاستمرارية والاستخدام بيجيب نتيجة معانا جميلة جدا. غسلنا البرطمان بتاعنا ونشفناه كويس، ما عقمتوش ولا حاجة، غسيل عادي جدا، لان الوصفة طبعا انا بخليها من بره وكل يوم بستخدم منها، ويعني بتاخد لها مثلا اسبوعين او 10 ايام وبتخلص على حسب الكمية اللي انت عاملاها. بعد ما خلطنا السمسم على حبوب البركة كده او حبة البركة، بنحط كده حبة كده في البرطمان في الاول، وبعد كده بنضيف عليهم العسل وبنقلبه.
طبعا الوصفات الطبيعية دي يا جماعة عايزة الاستمرارية، وعايزة دايما يعني نحرص على ان احنا نستخدمها ونخليها دايما ناكل منها احنا واولادنا ونستخدمها بصفة يومية. وصفات كتيرة جدا ان شاء الله ربنا ييسر وهنعملها مع بعضينا، وهنقول يعني ان شاء الله على الفوائد اللي فيها. طبعا بتبقى جميلة جدا. بمسك طبعا المعلقة بقلب فيها العسل، بقلب بيها العسل والسمسم، يعني ايه تقليب كويس عشان كله ايه الحاجتين يختلطوا ببعض كويس. ويعني بحط حبة من السمسم وبحط حبة من العسل وبنقلب لغاية الاخر. طبعا انا المفروض ما استخدمش المعلقة الستانلس، فجبت معلقة من دي معلقة صيني كده تبع الطقم يعني بتاع شوربة. المهم يعني او اي حاجة بلاستيك او اي حاجة، بس هي بصراحة يعني ايه ما لقيتش غير دي قدامي قريبة فجبتها. فبنحط برضو حبة تاني من السمسم واضيف شوية من العسل، وبرضو هنبدأ نقلبهم تاني. طبعا احنا عارفين ان المعلقة الستانلس غلط ان هي تتحط على العسل عشان بتفقد من قيمته الغذائية. فاحنا نستخدم اي حاجة تكون مش ستانلس، مش معدن، حاجة خشب او حاجة مثلا زي الصيني كده او حاجة بلاستيك تكون يعني ايه قوية عشان نعرف نقلب بيها ونتعامل بيها. ولما نيجي حتى ناكل العسل كده بناكله بأي حاجة تكون خشبية أو بلاستيك. بس كده، وهنبدأ نكمل بقية الكمية بتاعتنا ونقلبها لغاية لما ايه تملي الحاجة اللي انت بتعملي فيها او بتخلصي المقدار اللي انت بتشتغلي عليه. طبعا المقدار ده اللي انا عملته، تقدري تقللي او تزودي الكمية زي ما انت عايزة. بتعمليه وبتجهزيه وبتخليه على سفرتك، ما تحطوهوش في التلاجة. التلاجة طبعا هتخليه يتماسك ويبقى جامد وكده، فلا انت خليه من بره على السفرة او على رخامتك لو عندك مكان على الرخامة في المطبخ، فبتخليه بحيث يبقى سهل اي حد كده ايه يقوم الصبح او بالليل. ويفضل بالليل، عادة انا بحب الصراحة الوصفة دي ناخدها بالليل، عشان الوقت بتاع بالليل ده الجسم بيبقى ايه في حالة نمو للعظم، والجسم بيبقى في حالة يعني ايه امتصاص، يمتص اي حاجة كده ايه تكون داخلاله. فكل وصفة هقدمها ان شاء الله ليكم او هنعملها مع بعضينا كده ان شاء الله، هنقول لكم ايه هتستخدم امتى واحسن وقت ليها ايه. ده طبعا الخليط بتاعنا العسل بالسمسم وحبة البركة او الحبة السوداء زي ما بتسموها. ده كده بيبقى القوام بتاعه، يعني مش عايزينه، يعني عايزينه كده يبقى ايه مختلط كده مع بعضه ومتجانس مع بعضه. وكمان بيبقى بالشكل اللي حضراتكم كده شايفينه. طبعا برضو نوع العسل لازم يا جماعة يكون كويس ويكون نوع مضمون وموثوق من مكان موثوق فيه، علشان خاطر يعني مش عايزين سكريات كتير على جسمنا، عشان طبعا انتوا عارفين السكريات الكتيرة مش حلوة على الجسم. فلازم تكونوا تستخدموا نوع عسل يكون مضمون كده وواثقين فيه، علشان خاطر برضو حتى الناس اللي هي بتبقى عندها مرضى اللي هم عندهم السكري او مرضى السكري تبقى ايه امان عليهم وما يبقاش فيها اي مشاكل ولا فيها اي اضرار. ده شكلها طبعا يعني تقدروا تستخدموا انتوا وتستخدموا اولادكم، اي كل الاعمار، يعني الاطفال مثلا عندهم 6 7 سنين، يعني الوقت اللي هم يقدروا ياكلوا فيه. بحب دايما اقول يعني ايه لما نيجي ناكل الوصفة دي نحاول على قد ما نقدر نخلي بقنا مقفول، عشان حبة البركة بيبقى فيها زيوت طيارة. فيفضل واحنا بناكلها نبقى قافلين بقنا كده، علشان خاطر الزيوت اللي في حبة البركة ما تطرش كده في الجو وما نستفدش منها. طبعا الكل يقدر يستخدمها زي ما قلت لحضراتكم، واتمنى ان شاء الله الوصفة تكون عجبتكم. ما تنسوش الاشتراك في القناة واللايك،
واشوفكم على خير ان شاء الله في وصفة جديدة من مطبخ ام عمر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.